السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ صحه لاباس؟ معكم زينب بوطالب، مسؤوله ديال التكوين في الشركه ديال افون. اليوم ان شاء الله غادي يكون عندنا ان لايف على تقديم فرص الربح في افون، الاوام ولا اجتماع تقديم فرص الربح في افون. الوغ ان شاء الله غادي نبداو على بركه الله. غادي نطلب منكم واحد 4 دقائق بيد ما نلتحقوا بنا اكبر عدد من المشاهدين، و غادي نبارطاجيو بيان سور لو لايف مع الناس ديالنا في لي باج فيسبوك وفي لي جروب واتساب ولي جروب فيسبوك. الله يخليكم، بغيت كلشي يبارطاجي بالدور ديالو لو لين ديال لو لايف مع الناس ديالو في لا باج ديالو فيسبوك وفي لي جروب فيسبوك اللي داخل فيهم، وايضا في لي جروب واتساب اللي داخل فيهم. السلام عليكم سميره، مرحبا بك، مرحبا بالناس كاع اللي التحقوا بينا. الوغ كيما قلت لكم غادي نتسناو واحد شويه بيد ما ندخلوا معنا الناس وبيد ما بارطاجينا معاهم لو لايف باش نعلموهم باننا بدينا لا فورماسيون اون لين. انفيتيو لو ماكسيموم ديال الناس ديالكم، الوغ كو سو سوا دي ريبريزونطونط ولا دي شيف دو جروب، كلشي بيان سور يجي يسمع لا فورماسيون ديال فرص الربح باش يعرف شنو ليه وشنو عليه. الناس اللي تعرفتوا عليهم جداد، لي اف ان ديالكم، لي ريبريزونطونط جداد، كلشي مرحبا به في هذه الفورماسيون. فهي كتشمل بزاف ديال الشروحات اللي يقدروا بيان سور يفيدوا جميع الشرائح اللي عندنا بيان سور في افون، ولا الناس اللي بغاو يلتحقوا بنا جداد حتى هما مرحبا بهم. دونك الله يخليكم، كما قلت لكم الله يخليكم بارطاجيو لو لين ديال لا فورماسيون مع الناس ديالكم باش يلتحقوا بنا، حتى انا بالدور ديالي داكشي اللي كندير. دونك جو سوي ان تران دو بارطاجي لو لين دو فورماسيون في لي جروب واتساب اي فيسبوك. ميرسي زهره، حتى انا كنعطيك قليب من عندي. سلام وهيب، ام ايمان، سميره، كاع الناس اللي معايا في لو لايف مرحبا بكم. الوغ كنبارطاجي لو لايف مع الناس كاملين باش يدخلوا يحضروا معنا الشرح ولا فورماسيون، وبيان سور انفيتيو الناس ديالهم حتى هما باش يدخلوا. دونك كنصيفطوا لهم لو لين دو لايف باش يبارتيسيبيو معنا في لا فورماسيون. حتى نتوما بالدور ديالكم بارطاجيو لو لين مع الناس ديالكم باش يقدروا حتى هما يحضروا معنا ويستافدوا حتى هما من لا فورماسيون.
مرحبا بسهام، مرحبا بسميه، مرحبا بفاتي. ان شاء الله غادي نقول لك شنو خاصك ديري باش تولي ان شاء الله معنا شيف دو جروب. مرحبا باكرام، حداد، مرحبا بكم كاملين. بارطاجيو لو لين دو لايف في لي باج ديالكم فيسبوك وفي لي جروب فيسبوك اللي عندكم باش يلتحقوا بنا الناس ديالكم وحتى هما يستافدوا من لا فورماسيون. سلام رانيا. سلام إلهام، مرحبا بك. انفيتي الناس ديالك وبارطاجي لو لين في لاباج ديالك فيسبوك باش يدخلوا الناس ديالك يستافدوا من لا فورماسيون. سلام عيشة، سلام خديجة، مرحبا بكم كاملين. غنتسناو مازال واحد جوج دقائق ان شاء الله نبداو لا فورماسيون ديالنا. ربي يخليك. سلام زكية. Alors je suis en train d'accepter الناس اللي دابا راهم كيدومونديو باش يدخلوا لو جروب. دونك جو سوي ان تران دو زاكسبتي باش يقدروا حتى هما يتبعوا معنا لا فورماسيون. سلام سهام، سلام رجية الله، دنيا دريوش، فاتي، اسماء، مرحبا بكم كاملين البنات. انفيتيو الناس ديالكم بور بارتيسيبي او لايف باش ان شاء الله نبداو لا فورماسيون ديالنا. مرحبا براديا، مرحبا بكم كاملين البنات. غادي نبداو دابا شويه واحد دقيقه د المكانه وغادي نبداو. غير كان اكسبتي الناس اللي التحقوا بنا بيان سور دابا ils peuvent pas accéder au groupe. alors كان بيان سور كان بارطاجي معاهم لو لين وكان اكسبتي الناس اللي يدوموند لاكسي لو جروب. افون داخله مرحبا لاله سهام، رفقي، نورا، مرحبا ام طه، مرحبا بكم كاملين. سلام فاطمه، سلام فاتي، افون قول ميمه، افون داخله. شكرا بور لي ميساج ديالكم. خليو لي بلان دو ميساج في لي كومونتير غادي نجاوبكم عليهم كاملين. دنيا، تبارك الله عليكم، تبارك الله عليكم البنات، ça me fait énormément plaisir. alors ان شاء الله غادي نبداو لا فورماسيون ديالنا. دونك جيسبر يكونوا دخلوا الناس ديالكم اللي بيان سور باغيين يبارتيسيبيو في لا فورماسيون.
وزيدوا انفيتيو بيان سور الناس لو ماكسيموم دو بيرسون كي فول اسيستي بيان سور مرحبا بهم. الوغ انا كنهضر بالعربيه بالفرنسيه لان بيان سور معنا ناس مختلفين اللي ما فهمات شي حاجه افيك غون بليزير دير لي ان ميساج في لي كومونتير جو ريبون ا توت لي كيستيون، واللي ما جاوبتش على سؤال ديالها ولا على ان كومونتير ديالها بطبيعه الحال تقدر تصيفط لي ان ميساج بريفي افيك تري غون بليزير، لان هنا معنا ناس مختلفين، معنا ناس دي زترونجي، معنا bien sûr ناس مختلفين. donc on essaie de répondre à aux demandes de toutes les personnes. حنا راه الاشاره للجميع. الوغ اول حاجه غادي نبداو بها هو التعريف بالشركه ديالنا. اذا شركه افون شركه عالميه عندها اكثر من 130 سنه، كتواجد في اكثر من 100 دوله في العالم. المؤسس ديال الشركه هو مسيو دافيد ماكونر. الوغ مسيو دافيد ماكونر كان كيبيع الكتب انذاك، وباش يقدر يبيع الكتب ديالو بيان سور كان بائع متجول كما كنقولوا، كان كيدوز من كيدور على الديور انذاك، لان الناس ما كانوش كيخرجوا بزاف، كان وقت ديال الحروب، كان هذا دونك كانوا كيكونوا غير العائلات في الدار، كان كيعطيهم واحد لو بيتي ايشانتيون دو بارفان كوم كادو باش يشجعهم يشريو من عنده الكتب. وبطبيعه الحال من تما جاتو الفكره ديال انه يدير شركه للعطور ويسميها انذاك شركه كاليفورنيا للعطور. وبيان سور الوغ اقتبس اسم شركه افون من مسقط راس شكسبير، وسمى بيان سور دازت افون يعني دازت كاليفورنيا للعطور سميت افون بهذه الطريقه هذه. ومن تما بطبيعه الحال غادي يتطوروا بيان سور، ما غيبقاوش غير لي بارفان، غادي يوليو دي برودوي سكين كير، دي هير كير، دي برودوي بيان سور دو ماكياج كوزميتيك، غادي يوليو دي سوان بور لو كور، غادي يوليو بطبيعه الحال بزاف ديال لي برودوي لي زاكسيسوار. دونك بزاف ديال لي برودوي باش غادي يتطور لو كاتالوج ديالنا، وغادي نوليو بيان سور عندنا بزاف ديال المنتوجات في لو كاتالوج. الوغ الحاجه اللي بغيت نبارطاجي معكم سي كو مسيو دافيد ماكونر انذاك كان خصو بيان سور واحد السيده هي اللي غادي تتواصل مع هذوك السيدات اللي كانوا متواجدين في البيت. شكون هي السيده اللي غادي يختارها انذاك؟ فهي مدام البي اللي كانت جاره ديال مسيو دافيد ماكونر، وما كانش عندها عمل، وما كانش عندها عائله، وما كانش عندها حياه، يعني ما كانش عندها واحد يعني ما كانش مؤسسه واحد الحياه، وما كانش عندها واحد شي مسائل اللي هي يعني كتشتغل فيهم ولا كتخيد فيهم ولا كتوانس بهم. دونك هنا عطاها دار فيها عمل انساني، وكما كنديروا حتى حنا. دونك كل سيده تلاقيتو معاها عطيوها الفرصه ديال افون. من هنا باش غادي تكون افون اول شركه البيع المباشر في العالم، وبيان سور غتسمى اول شركه البيع المباشر في العالم. دونك من هنا غادي تجي الفكره بيان سور. اذا مدام البي شنو كان الدور ديالها؟ كانت كتقاسم يعني البيع المباشر ولا فكره البيع المباشر ولا البيع عن طريق الكتالوج مع الجارات ديالها، مع الصديقات اللي ولاو عندها، مع الحبابات ديالها، مع دوك العائلات اللي ولات كتلاقى معاهم واللي تعرفت عليهم في هذيك الفتره. داكوغ. دونك نورمالمون هذا هو يعني الفكره من هاد القصه، ولا من انني نعاود لكم ليستوار ديال افون، ولا منين جات الفكره ديال افون، ولا منين جات التاسيس ديال افون، ولا كيفاش بدا بيان سور البيع المباشر في افون. تري بيان. الوغ دابا غادي نشوفوا فوقاش دخلات افون المغرب. الوغ افون دخلات المغرب في سنه 2001، وحاليا تبارك الله في المغرب عندنا اكثر من 35 الف عضوه، وهذا يعني شيء اللي هو اكثر من 40 عضوه ولا اكثر من 35 الف عضوه، وعندنا اكثر من 3000 قائده مجموعه. بيان سور هذا الشيء بيان سور كان التوسيع ديال النشاط في جميع مدن المملكه، وحاليا افون كتواجد في جميع مدن بيان سور المغرب. اذا دابا اجيو نهضروا على المستقبل ديالنا ان شاء الله مجموعين. الوغ اول حاجه بيان سور اللي بغيت نقولها لكم هي افون شركه اللي كتعطيك بيان سور الاختيار
واللي بيان سور كتشوف على حساب الطموح ديالك انت اشنو تقدر دير وفين تقدر توصل. دونك حنا فاش كنجلسوا مع اون ريبريزونطونط ولا منين كنديروا بيان سور لا فورماسيون ديالنا، دونك كنشوفوا هاد السيده هادي شنو الطموح ديالها ولا شنو الحلم ديالها ولا شنو مدى الاراده ديالها وفين باغا توصل مع افون، باش حنا بيان سور اون طون كيكيب بيان سور نقدروا نعاونوها باش توصل وتحقق داكشي اللي بغات المراد ديالها. داكور. دونك حنا اون طون كو فريق تجاري كنجلسوا مع هاد السيده هادي وكنهضروا معاها وكنعرفوها فين بغات توصل، لان بيان سور حنا عندنا العديد من الفرص. دونك عندنا جوج الفرص اللي هما اساسيين في افون، ولكن في كل فرصه كتقدري بيان سور ترسمي المستقبل ديالك وتشوفي انت شحال تقدري تعطي ديال الوقت وشحال تقدري تعطي ديال الانرجي باش توصلي وتحققي هذاك الشيء اللي في الاحلام ديالك وهذاك الشيء اللي في المراد ديالك. دونك فوالا. الوغ دابا غادي نقول لكم شنو هما فوائد الانضمام الفريق افون. اول حاجه فافون كتعطيك فرصه الارباح بدوام كامل او دوام جزئي. دونك كتقدري تختاري الوقت اللي كيناسبك للخدمه، ساعه ساعتين في النهار، نهار كامل، الصباح، العشيه. يعني ما كاينش واحد القياس، ما كاينش واحد القياس باش تخدمي في افون. افون انت وشحال عطيتيها الوقت شحال ما كتعطيك، وهذا الشيء راه كيعرفوه تبارك الله لي ريبريزونطونط ديالنا. دونك شحال ما عطيتيها كتعطيك. بيان سور هذا مشروع ديالك خاص، فانتي بيان سور كما قلت لكم الا غادي تخدمي واحد الوقت فانتي كتختاري الوقت اللي كيناسبك للعمل وكتنظمي على حساب لا ديسپونيبيليتي ديالك، على حساب لو مود دو في ديالك، على حساب الوليدات ديالك، على حساب مول الدار ديالك، على حساب الجهد ديالك، على حساب الانرجي ديالك، على حساب الصحه ديالك. فهذا مشروع ديالك خاص انت كتشغليه بالطريقه اللي كتناسبك بطبيعه الحال. وبيان سور انت فاش كتشوفي راسك بانك عطيتي الساعات المكانه ودخلتي فيها كذا وكذا ولا ربحتي فيها كذا وكذا، فانت كتولي متحكمه في النجاح ديالك. انا بغيت نخدم ساعات المكانه، ساعات المكانه دخلت لي 100 درهم، الا خدمت ساعتين المكانه غندخل فيها 200 درهم. بون انا كنقول لكم غير اونتر بارونتيز، كاين اللي في ساعات المكانه كتقدر تدخل فيها 500 درهم، كاين اللي في ساعات المكانه تقدر تدخل فيها مليون د الفرنك، كاين اللي في ساعات المكانه تقدر تدخل فيها 10 المليون. كل واحد والجهد ديالو. انا ما غاديش نقول لكم، مي كنقول لك زعما الا كنتي غادي تخدمي مثلا ساعات المكانه وغادي تدخلي فيها 100 درهم، كتقولي واجي نزيد تسويعه اخرى ونقدر مثلا ندخل فيها 200 درهم، علاش لا؟ اجي نزيد تسويعه اخرى وغادي نولي مدخله 300 درهم. دونك هنا شنو المغزى من هاد المقوله ولا من هاد الشيء اللي كنقول لكم؟ سي كنت متحكم في النجاح ديالك، انت اللي كتقرر شحال د الوقت نخدم الصباح، نخدم العشيه، نخدم غير سويعه، نخرج ما نخرجش، نخدم من الدار، نخدم من الزنقه، نتلاقى مع الناس ديالي، ندخل الناس ديالي يحضروا في لي فورماسيون، نعرض على الناس ديالي، نجيب مثلا لا زون ماناجر اللي انا كنتمي ليها ولا لا شيف دو جروب ابلاين ديالي تشرح لهاد الناس اولا ما نشرح لهم غير بوحديتي. دونك سي توا كي ديسيد دو طون بروجي. نورمالمون هذا سي لو بروجي ديالك نتايا، دونك ولا نتيا كتقري فيه كيما بغيتي وكتحكمي فيه كيما بغيتي. وعندك ساعات بيان سور مارينا اللي كتناسب الاسلوب ديال الحياه ديالك والنمط ديال الحياه ديالك كما قلت لكم. هناك العديد من التحفيزات لا بالنسبه للفرصه الاولى ولا بالنسبه للفرصه الثانيه. هناك بيان سور تطوير شخصي، هناك تدريبات مجانيه بحال دابا نتوما راكم كتحضروا في تدريب مجاني، اي واحد بغى يجي يحضر معنا مرحبا به، الباب مفتوح. وبيان سور هناك دعم مستمر، اي واحد بغى يتلاقى معنا ولا بغى نجيو عنده للدار ولا نديروا ليه اون فورماسيون للناس ديالو ولا بيان سور نشرحوا ليه كيفاش يقدر يحقق هذه الاحلام ديالو، فاحنا راهن الاشاره ديال كل واحد ولا كل وحده كما كنقولوا. تري بيان. الوغ دابا غادي نتعرفوا على الفرصتين اللي عندنا بيان سور في الشركه. فاول فرصه هي البيع الشخصي، وثاني فرصه هي القياده. اذا فالبيع الشخصي كيمكن لك بيان سور تحقي واحد الارباح ما لها نهايه، فالارباح ديالك مساويه للطموح ديالك. بيان سور الارباح ديالي انا كنتحكم فيهم. الا بغيت نخدم ساعات المكانه وبغيت نشوف فيها 4 الكليانات
وبعت لكل كليانه، حنا كنقولوا اون موين كل كليانه كنبيعوا لها 3000 ريال 150 درهم. فانا شفت 4 الكليانات، انا بعت 12000 ريال في ساعه المكانه. غادي نقول مع راساتي غادي نخدم غير نص ساعه، غادي نشوف غير 2 الكليانات، غادي نخدم غير ربع ساعه، غادي نشوف فيها غير كليانه وحده. واش فهمتوني شنو بغيت نقول لكم؟ غادي نخدم ساعتين د المكانه، غادي ندوبل هذوك 4 الكليانات، غنولي شايفه 8 وغادي نولي شاده كوموند في عود 12000 ريال. لان قلت لكم اون موين، حنا كنقولوا اون موين ان الكليانه كتطلب واحد 3000 ريال 150 درهم. دونك الا كانت الكليانه كتطلب 150 درهم وشفت 4 الكليانات، هي 600 درهم. دونك 4 في 150 هي 12000 ريال ولا 600 درهم. دونك الا خدمت ساعتين د المكانه فغادي كومونديو من عندي 8 د الكليانات عوض 4 د الكليانات، وغادي نكون بيان سور صورت ولا ربحت 1200 درهم. متبعين معايا؟ الا كاينين شي اسئله بطبيعه الحال مرحبا، الا كاينين اسئله مرحبا. الله يسلمك لاله حكيمه، شكرا بزاف. فيديل دافون اي صويره، شكرا لكم بزاف، شكرا بوغ لي كومونتير. شكرا بزاف وفاء بوغ لو بوكي دو فلور اللي خطيك، شكرا لكم بزاف. دونك كما قلت لكم فالارباح ديالك هي مساويه للطموح ديالك. وحنا بيان سور في الشركه ديال افون فلا ريبريزونطونط كتجي جديده قديمه ولا جديده. دونك جيت انا اليوم كناخذ الكتالوج وكنمشي وكنشوف الكليان ديالي. شفت 4 كما قلت لكم غادي نربح عليهم. شفت 6 خدمت ساعه، خدمت ساعتين، على حسب الطموح ديالي الله يخليكم. دونك انا ابتداء من الكوموند ديال 6000 ريال ولا ديال 300 درهم ولا ديال 30000 فرنك، لان عندي متتبعين من الشمال، وتحيه للناس ديال الشمال ديال من جهه العرايش، القصر الكبير، وزان، طنجه وداك الشيء كيهضروا بالفرنك. دونك غادي نبقى نقول لكم طلبوا مني باش نبقى نقول لهم بيان سور الفلوس بالفرنك. الوغ ابتداء من 30000 فرنك فكتربحي 23% على الطلبيه. يعني من 30000 فرنك ل 600 بيان سور ل 1199 درهم. فهنا كتربحي بيان سور 23%. ابتداء من 1200 درهم واللي هي 120000 فرنك. 120000 فرنك بالنسبه للناس ديال الشمال فهذه كتربحي عليها 30%. وابتداء من 190000 فرنك هنا كتربحي 35% على لا كوموند ديالك. كنتمنى بيان سور نكون شرحت لكم مزيان فيما يخص الارباح. هذا هو البيع المباشر ولا الفرصه الاولى اللي كتقدمها افون لكل مشاركه ولا لكل ريبريزونطونط. وهناك ايضا برنامج ترحيب. فبرنامج ترحيب بيان سور هنا فبرنامج ترحيب كنقرا اون ميم طون لي كومونتير ديالكم. مرحبا افيك بليزير، شكرا، مرحبا لكم. الوغ ناخذ غير لو فلاير ديال برنامج ترحيب باش نوريكم.
فهنا عندنا بيان سور برنامج ترحيب بالاعضاء الجدد. دونك البروغرام دو بيانفونو دي نوفيل ريبريزونطون ولا دي ريكروتمون كيما كنسميوهم حنايا. دونك سي لي ريكروتمون ديالنا. لي ريكروتمون ديالنا بيان سور كيستافدوا من لا ميم ريميز ديال لي ريبريزونطونط اللي كاينين ديجا اللي قدامين معنا، وايضا الشركه كترحب بهم وكتعطيهم برنامج الترحيب ولا كما كنسميوه حنا في الشركه سي لو بروغرام ان ار دي بي. دونك برنامج الترحيب بالاعضاء الجداد ديالنا في افون. الوغ في الحمله الاولى فلبدايه معطره عندك المجموعه ديال سلابغ بمزيل العرق كتاخديهم بالثمن ديال 19 درهم فقط على طلبيه لا تقل على 700 درهم. في الحمله الثانيه عندك لو ماسكارا وان لاش بلس لو غليمير ستيك حتى هما ب 19 درهم كتاخديهم على طلبيه لا تقل على 700 درهم. في الحمله الثالثه عندك المجموعه المكونه من لو شامبوان انتي دراد فو يعني ضد القشره بلس لو جيل دو دوش سانسز ولا لا كريم دو دوش كنسميوها حنايا سانسز زائد وان ديوتي مزيل العرق. في الحمله الرابعه ديالك عندك لو باك بوغام سينيو حتى هو غير ب 19 درهم. في الحمله الخامسه عندك المجموعه لبشره مثاليه سي ان باك دو سكين كير فيه دي برودوي bien sûr فيه un nettoyant pour le visage ou une crème bébé ou un masque الرائعين ديال لا غام نوترا افكت حتى هما bien sûr ب 19 درهم. وعندك في الحمله الاخيره والسادسه بون الاخيره من المرحبا ديالك اللي كتاخدي عليها المجموعه ديال انكانديسونس غير ب 19 درهم. ايضا فيها لو بارفان لا كريم بور لو كور اي لو ديودورون bien sûr habit حتى هو ديال لا غام bien sûr incandescence. كما قلت لكم فكل مجموعه كتزاد عليك في لا كوموند كتخلصيها ب 19 درهم bien sûr. داكوغ فيكفي انك توضعي طلبيه ديال 700 درهم باش كتستافدي من هاد المجموعات غير ب 19 درهم bien sûr على لا كوموند ديالك. دونك هما لي ريميز. نورمالمون هاد لو فلاير هذا كتعطيه لكم لا زون ماناجر ولا الابلاين ديالكم اون فوا كتسينيو لا فيش دو بيان سور دانسكريبسيون ولا كتعطيوها لا كارت بور فير لانسكريبسيون فكتشرح لكم لي كادو ديالكم بهاد لو فلاير هذا. هادشي واضح؟ عندكم اسئله؟ الله يخليكم الا كاينين اسئله من فضلكم. اذا ما كاينش اسئله ولا كاين اسئله بيان سور ديروهم ليا في لي كومونتير. هنا بيان سور غادي نسولو كيفيه الربح. فبيان سور خصني نحقق الاهداف ديالي وخصني نعرف اشنو ليا واشنو عليا كيفاش غادي نربح. سمعتوا بانه امر سهل ولكن خصني نعرف الطريقه. اول حاجه فخصني نقلب على دي كليونط جداد. خصني نقلب على دي كليونط جداد نقلب على دو نوفيل كليونط. باش نقلب على دو نوفيل كليونط فخصني نعرض المنتوجات ديالي. خصني نقلب على الكليان نخرج نقلب على الكليان نقلب على الكليانات ديالي بيان سور في كما كنقولوا في هذا في باب المدرسه ديال الدراري في الجارات. بداك اول حاجه كنبداو بالعائله في المحيط ديالي الاولاني. من بعد كنمشيو بيان سور كنشوفوا من بعد كنشوفوا الصحابات من بعد كنشوفوا الجارات من بعد كنشوفوا بطبيعه الحال كاع الناس اللي نقدروا نبروبوزيو عليهم كاع الناس اللي نقدروا نبروبوزيو عليهم افون واللي يقدروا يتقداو من عندنا وحتى اللي ما تقدرش نقدر نبارطاجي معاها الفرصه ديال انها تولي هي كتشري. مي بوغ شيرشي دو نوفيل كليونط خصني نخرج. دابا تبارك الله بدات ليكول ديال الدراري بالنسبه للناس اللي ولاو كيصيفطوا وليداتهم للمدرسه نخرج نتلاقى مع هذوك العيالات اللي كيجيبوا وليداتهم في ليكول في لي ترونسبور اون كومون في الحمام عند الكوافوره. كما قلت لكم في الاول نبداو بالجارات ونبداو بالعائله ديالنا. دونك كاين بزاف ديال البلايص وكاين بزاف د الاماكن
كما قلت لكم باش نقدروا نقلبوا على دي كليونط جداد ونقدروا نقبوا على كليانات جداد. داكوغ. لا لو بورسونتاج ما كيتغيرش جنات الطنجاويه، نو لو بورسونتاج ما كيتغيرش. فكما قلت لكم كتجيو معنا جداد كنعطيوكم لو بورسونتاج اللي عندنا، ماشي كنعطيوكم شي حاجه قليله ومن بعد 3 شهور عاد كنزيدوكم، لا من الدقه الاولى يعني النهار اللي كتبداي معنا في افون كتستافدي من هذيك نسبه الارباح كيما الناس القدام. يعني المراه الجديده اللي كتجي تسجل معنا ولا السيد اللي كيتسجل معنا لاول مره فحتى هو كيستافد من هذيك لا غوميز كيما الناس القدام. دونك كتستافدي، غير هو الزائد اللي كيكون عندك فهو برنامج ترحيب، فكتاخدي دي برودوي، واحد المجموعه ديال لي برودوي غير بالثمن ديال 19 درهم بطبيعه الحال. داكوغ. دونك انا جيسي دو ريبوندر ا توت لي كيسيون بطبيعه الحال اللي كاينين. انا كنعاود نقرا لي كيسيون ديالكم. مرحبا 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 بيان سور افيك بليزير. en même temps alors اكسبتي الناس اللي تحقوا بينا. تبارك الله وصلى على النبي. ديما فاش كيكون ان لايف كنلقى بيان سور الناس داخلين بزاف. برافو عليكم، ça veut dire que vous partagez avec الناس ديالكم، ça fait énormément plaisir. والله لا تبارك الله عليكم، ما عندي ما نسالكم. كنشوف تبارك الله الناس داخلين بزاف بزاف بزاف، لو جروب باغيين يحضروا لو لايف. برافو عليكم، برافو، ça fait plaisir. تبارك الله عليكم. دونك انا كان اكسبتي توت لي بيرسون لان لو لايف دابا حاليا كيدوز في لو جروب ديال افون ماو، كيدوز حتى في لو جروب دو فورماسيون ديالي بيان سور. دونك عندي الناس ايضا كيدخلوا حتى لو جروب لاخر. دونك جو بارطاج اي جاكسبت ان ميم طون في لي دو جروب. برافو عليكم، ما عندي ما نسالكم. تبارك الله عليكم حادقات. تري بيان. دونك دابا كنا سالينا بيان سور كنشوفوا كيفاش غادي نوصل لهاد الارباح ولا كيفاش غادي نحقق الاهداف ديالي. دونك قلت لكم خاصكم تبارطاجيو الكتالوج ولا تعطيو الكتالوج لاي وحده تلاقيتوها، نهضر معاها ونستعرض عليها الفرصه ونعرفها براسي، نقول لها انا وليت انا زينب سجلت مع افون وليت كنبيع لي برودوي ديال افون، الا احتاجيتي اي حاجه مرحبا. دونك انا خصني نكون بيان سور كنستعرض وكنبين راسي باش يعرفوني الناس. خصني نولي نشهر راسي، نولي نقول خصني غير شويه د الاشهار. كما كنقول لكم افون راه كتبيعي وكتشري بشويه د الاشهار وشويه د الهضره، سي تو. الا عرفوك الناس بانك انتي كديري افون كتبيعي وكتشري افون ما غيبقاو يمشيو عند حتى شي واحد، غادي يوليو جايين عندك انتي. لان اي واحد هنا فهو كيبغي يتعامل مع شي حد كيعرفو، كيبغي يتعامل مع شي حد دو كونفيونس اللي غيكون قريب منه. انا مثلا غادي نلقى صاحبتي حدايا كتجيب لي برودوي، علاش غادي نبقى نهز راسي ونهبط؟ مثلا انا في سلا غادي نهبط حتى للرباط، ولا مثلا انا في طنجه غادي نهبط حتى لتطوان، ولا انا في القصر الكبير غادي نمشي حتى للعرايش، ولا انا كل وحده غادي تتعامل مع الناس اللي قرابين ليها. طبيعه الحال الا ما لقاتش اللي قريب ليها ما كاين حتى شي مشكل، تقدر بيان سور تبقى تواصل مع الناس اللي هذا. مي دون ان بروميير ليو نقلب نعرض راسي على الناس باش الناس اللي قرابين مني يوليو عارفيني كاينه وما يبقاوش يمشيو حتى هما يتعذبوا يمشيو لبلاصه بعيده يقلبوا على المنتوجات ديال افون. وخصكم تعرفوا بان حنا مازال يعني مازال ما كاينينش بزاف ديال لي ريبريزونطونط في كل بلاصه. الا بغينا ننتشروا بزاف مازال خصنا بيان سور نسجلوا ناس جداد باش ننتشروا بطريقه كبيره ومهمه. شكون اللي عنده شي اسئله بيان سور يقدر يطرحها؟ شكون اللي عنده اسئله؟ فايضا بالنسبه لاول مره كيمكن لكم بيان سور تحملوا التطبيق ديال افون اون وتبارطاجيوه مع الناس ديالكم وتخدموا منه حتى نتوما لدفع بيان سور الطلبيات، وكيتواجدوا فيه بزاف ديال لي فيديو وبزاف ديال لي بيان سور لي نوفوتي. وهناك ايضا لو لين ديال افون، الموقع بيان سور ديال افون تقدروا بيان سور تدخلوا باش تسجلوا فيه. وكما قلت لكم
ف كاين ايضا لا بروشور انتراكتيف اللي كنبارطاجيوها معكم كل مره. يعني كل مره كنبارطاجيو معكم لو لين جديد ديال لا بروشور، وغادي تقدروا تلقاوه بيان سور في لو سيت ديال افون او في لي باج فيسبوك ديال افون ولا ديال لا فورماسيون. تقدروا تدخلوا وتحملوه وتبارطاجيوه مع الناس ديالكم اللي اول مره. يعني بالنسبه للناس اللي التحقوا بنا جداد وما عندهمش الكتالوج يقدروا ياخذوه من تما. وانا ايضا بالدور ديالي غادي نبارطاجيه معكم في هنايا في لي كومونتير باش تقدروا بيان سور تبارطاجيوه مع الناس ديالكم. داكوغ دونك دابا غادي نكملوا. شكون اللي عنده شي سؤال بيان سور طرحوا علينا باش ندوزو. الوغ فاش تاخدي لا كوموند من عند الكليان، دابا ها انت درتي التنقيب، ها انت قلبتي على كليانات، ها انت عطيتيهم الكتالوج، ها انت جمعتي لا كوموند. دابا دوزتي لا كوموند غادي تمشي تليفريها لي كليونط ديالك. خاصك تبقاي على اتصال مع هاد الكليانات ديالك كل حمله. كيفاش غادي تبقاي؟ بيان سور خصكي تخلي معاهم واحد العلاقه اللي هي زوينه، علاقه وطيده. فاش نمشي بيان سور ندير معاه واحد النهار اللي غنليفغي فيه لا كوموند ليها ولا غنعطيها لا كوموند، خاصني نكون بيان سور بونكتويل باش نمشي عندها، نعطيها واحد الوقت اللي انا متاكده غتكون عندي فيه لا كوموند. ندير معاه مثلا اسبوع، ندير معاه 10 ايام، ندير معاه الوقت اللي غادي نقدر ليفغيها. مثلا هذا الويكاند الجاي ندير معاه الوقت اللي غنقدر نمشي نعطيها فيه لا كوموند. فالخدمه ديال الكليان، لو سيرفيس ديال لو كليون اكثر من مجرد بيان سور انك تقبطي الكليانه. تقبطي الكليانه وتضيعيها من بعد ماشي مزيان. فخصكي تعاملي معها بطريقه اللي هي زوينه باش تكسبيها وتبقى معاك ديما على صله وطيده وعلى علاقه مزيانه. داكوغ دونك انا شنو كنصحك فاش تمشي؟ فاعطيها الكتالوج جديد ديال الحمله مقبله، اولا ديريها معاك. وتقدري ايضا تديريها معاك des échantillons bien sûr de produits, un petit échantillon de parfum ou de fond de teint ou de rouge à lèvres ولا اي حاجه تقدر ça va lui faire plaisir. نديريها بيان سور الا كاين نبارطاجي معاها كاع لي زوفر اللي كاينين جداد، نشرح ليها لي برودوي اللي كاينين زوينين اللي جاو لي نوفوتي ديال هاد لا كامبان، نهضر ليها على بيان سور لي برودوي سكين كير. الا قبضت اون كليونط من الوجه ديالها وعطيتها لي برودوي اللي غيصلحوا ليها الوجه ديالها، فهذه واحد الكليانه دائمه وما عمرني ما غادي نضيعها من يدي، لان غادي تبقى ديما تكوموندي من عندي لي برودوي سورتو الا عطاوها نتيجه فعاله على البشره ديال الوجه ديالها. دونك كاين بزاف ديال الطرق اللي هما غادي يعاونوكم باش تخلي البيع ديالك ناجح وهاد الكليانه هذه تبقى ديما على تواصل معك. هناك ايضا دابا غادي ندوزو البرامج اللي عندنا بيان سور. فعندنا برنامج خبيثه اللي بيان سور في الاسبوع الثاني ديالو. ف بيان سور عندنا منتوجات. الوغ انا نعطيكم الصفحات ديال المنتوجات باش صافا. فايزه شكرا. رانيا افون اون انا نبارطاجي معكم حتى هو. زكيه تطبيق سميتو افون اون. الوغ غادي تدخلي الاب ستور ولا الجوجل بلاي ستور وغادي تحملي. ها هو دا التطبيق. واش كيبان لكم؟ ما عرفتش واش كيبان لكم. افون اون
دونك هانتوما هنا غادي نوريكم كومون سا مارش. دونك ها هو هذا. انا شحال هادي ما بقيتش دخلت له، دونك كيطلب لي عاوتاني لي زيدونتيفيون ديالي. داكور، دونك كتدخلوا كديروا لو كود ديال لا ريبريزونطونط وكديروا ان مود باس وكتحلوا التطبيق بالكود ديالكم ديال ريبريزونطونط. الوغ غادي نعاود نذكركم بيان سور بالبروغرام ديال خمسة وخميس. فخمسة وخميس بيان سور هو واحد العرض خاص بالعضوات ديال افون الفوز ب100 خميسه ديال الذهب، وايضا هناك 600 فائز بديزاكسيسوار ديال افون. داكوغ، دونك اولا الا كنت فعاله بيان سور في الاسابيع الاولى، دونك الاسبوع الاولاني عندك 15 نقطه اضافيه بيان سور في هذاك الاسبوع الاولاني، وفي الاسبوع الثاني عندك 5 ديال النقط اضافيه. دونك الاسبوع الثاني مازال ما سالاش وغادي يسالي حتى نهار الاثنين في الليل. دونك الناس اللي مازال ما دفعوش لي كوموند ديالهم ينوضوا يدفعوا لا كوموند ديالهم باش يستافدوا من هذوك 5 ديال النقط الاضافيه. بيان سور هناك نقاط اللي غتحصلوا عليها ايضا بيان سور من خلال عدد ديال العطور اللي غتشريوها بيان سور من الصفحات 136 ل 151 ومن الصفحات 158 ل 171. داكوغ، دونك هذا هو البرنامج ديال بيان سور الخميسه. والخميسات فغادي يكونوا بيان سور مقسمين على المغرب كامل. دونك هناك عضوات اللي غادي يستافدوا من الخميسات في المغرب كامل. دونك هذاك لو نومبر ديال 100 خميسه اللي كاينه غادي تقسم على لي ديفيزيون كاملين بيان سور بالقياس، باش كلشي بغينا العضوات ديالنا في المغرب كامل يستافدوا من الخميسات ديال الذهب ويربحوا معنا خميسات ديال الذهب. والناس اللي غادي يشاركوا في هذا البرنامج الا ما تمكنوش من الربح ديال الخميسه فغادي يربحوا دي زاكسيسوار واعرين ديال افون، مي ان شاء الله كل شيء رابح. دونك اللي ما غاديش يربحوا الخميسه، لان الخميسه كاينين غير 100 خميسه، اللي ما غاديش يربحوا ان شاء الله خميسه غادي يربحوا دي زاكسيسوار ديال افون زوينين بزاف. داكوغ، دونك كنتمنى نكون شرحت لكم البرنامج ديال الخميسه. ودابا غادي ندوزو الفرصه الثانيه للربح عندنا في افون واللي هي فرصه القياده. ففرصه القياده بيان سور اول حاجه هناك برنامج ترحيب بالقائدات الجدد. فبرنامج ترحيب بالقائدات الجدد كيمكن السيده اللي غادي تخرج معنا شيف دو جروب ولا غادي تسني معنا الكونطرا ديال لا نوفيل شيف دو جروب من انها تربح معنا هدايا جد مميزه. قبل ما نشرح لكم الهدايا نشرح لكم الفرصه اشنا هي. فانا اولا كتكون عندي فرصه البيع المباشر. دابا غادي ندوز لفرصه القياده. دونك شنو كيولي عندي؟ كنولي كنجيري اون ايكيب. شنو الفرصه اللي كندير؟ شنو هو الدور ديالي؟ فالدور ديالي ما كيبقاش اساسي عليا البيع والشراء اولا نبيع عن طريق الكتالوج. سي غادي نبقى نبيع ونشري لان خصني نجمع الطلبيه الشخصيه ديالي واللي هي من الاساسيات ومن الشروط ديال ان نكون قائده مجموعه في افون. ولكن الدور المهم والاساسي ونيميرو 1 هي انني نتقاسم الفرصه ونبارطاجي الفرصه مع ناس اخرين، يعني نسجل ناس جداد دو نوفو ريكروتمون. نجيب ناس اللي هما غادي يوليو يبيعوا ويشريو في الكتالوج، وانا افون كتعطيني اون كوميسيون على لا فورماسيون وعلى هذوك الناس اللي قنعتهم واشتركوا معايا في افون. داكور، دونك هذه هي الفرصه الثانيه، هي انني كنولي كنجيب وكنقنع ناس جداد بالفرصه ديال البيع المباشر. داكور، اللي عنده ادنى سؤال
الله يخليكم يديروا ليا في لي كومونتير اي غادي نجاوب عليه. داكور دونك دابا غادي نشرحو بيان سور لي كادو ديال الترحيب القائده الجديده. انا كنحاول نشوف غير لي كومونتير ديالكم اون ميم طون باش نجاوب. ما وضحتش لكم على الان ار دي بي. راني شرحت لكم الان ار دي بي. شنو ما فهمتوش في الان ار دي بي نعاود نرجع ليه، ماشي مشكل. نكمل الفرصه ديال لا شيف دو جروب ونعاود نرجع نشرح لكم الان ار دي بي، ما كاين حتى شي مشكل. مرحبا. الوغ نكملوا كما قلنا الفرصه ديال الربح المباشر بلوتو ديال القياده. دونك كيولي الدور ديالي الاساسي هي انني نتقاسم الفرصه ديال البيع المباشر مع عضوات جداد واللي غيكونوا بالدور ديالهم دو نوفو ريكروتمون وغادي يلتحقوا بالشركه وغادي يستافدوا من بيان سور برنامج الارباح ديالهم اللي كيوصل حتى ل 35% ديال الارباح على المبيعات، وايضا برنامج ترحيب اللي فيه عده مجموعات مختلفه من المنتوجات اللي غيستافدوا منها غير بثمن يعني رمزي باش يقدروا حتى هما ياخذوا دي كادو ويستافدوا من هذوك لي برودوي اللي هم يوتيليزيوهم يجربوهم ويقدروا ايضا يبيعوهم، ما كاين حتى شي مشكل. داكوغ دونك باش نقدر نولي انا قائده مجموعه ولا باش نخرج من عندي اون شيف دو جروب جديده. دونك داكشي علاش كنتوجه لو ميساج ديالي للناس اللي ولاو باغيين يخرجوا دي شيف دو جروب جداد، وايضا للناس اللي باغيين يخرجوا دي شيف دو جروب من تحت منهم بيان سور باش يطوروا لو تيتر ديالهم وباش يطلعوا بيان سور في لو تيتر ديالهم. داكور دونك انا باش نخرج ولا باش نولي اون شيف دو جروب جديده، اول حاجه فخصني نسني لو كونطرا دو شيف دو جروب، نجيب لو ريب ديالي من لا بانك، و بيان سور نجيب جوج ديال العضوات اللي غادي يكونوا فعالات ان شاء الله بطلبيه لا تقل على 700 درهم. هنا باش نقدر نستافد من البرنامج ديال الترحيب ديالي. اشنو فيه برنامج الترحيب وشنا هما الهدايا اللي غادي نستافد منهم؟ اول حاجه الى دفعت الطلبيه الشخصيه ديالي تكون لا تقل على 21,000 ريال ولا 105 فرانك بالنسبه للناس ديال الشمال، فهنا غادي والبنات ديالي غادي يدفعوا لي 14,000 ريال ولا 700 درهم ولا 70,000 فرانك بالنسبه للناس ديال الشمال. فهنا انا وجوج ديال الناس ديالي المجموع ديال الطلبيات ديالنا ما خصوش يقل على 40,000 ريال او 200,000 فرانك 200,000 فرانك بالنسبه للناس ديال الشمال. فهنا كنقدر نستافد من لي بلاطو اون بوا دو تري اوت كاليتي وزوينين بزاف، وهما ils sont très tendance في هاد bien sûr في هاد la période هادي. tout ce qui est en bois, les plats en bois, les plateaux en bois, les décors en bois كلهم دابا d'actualité ou très tendance pour هاد la période هادي.
داكور. دونك كنا كنشرحوا لي كادو ديال برنامج الترحيب ديال الاعضاء ولا ديال لي نوفيل كونفيرماسيون، برنامج الترحيب ديال لي كونفيرماسيون جداد ولا لي شيف دو جروب جداد. واش كلشي واضح؟ عافاك شكون اللي عنده شي سؤال؟ دونك هنا ما بانوش لي اسئله. لو بروغرام سي دي سي دي دي داكور، حتى هو غادي نرجع نشرحو لكم بيان سور، ما كاين حتى شي مشكل. دونك فالسيده الا كانت بيان سور حادقه اكثر، دونك الا كانت العضوه ولا لا شيف دو جروب حادقه اكثر وسجلات اكثر من 2 الناس، سجلات 3 الناس في المثال ولا 4 الناس، فلي كادو ديالها بيان سور كيتغيروا، كيولي عندها ان بويوار الكتريك الا سجلات 3 ديال الناس، وكيولي عندها بيان سور لو بويوار الكتريك بلس لي بلاطو اون بوا الا سجلات 4 ديال الناس. وبرنامج الترحيب ديالها فهو كيدوم المده ديال 3 ديال لي كاتالوج ولا 3 شهور، فهي كتستافد بيان سور من لي بلاطو اون بوا ولو بويوار الكتريك في الحمله الاولى ديالها. الحمله الثانيه فكيكون عندها دي تيرموس، ان سيت دو تيرموس، دونك فيه 2 ديال لي تيرموس، وايضا هناك اون بيتيت كيما كنقولوا اون بيتيت ناب دو بلاطو بلس المنيدلات ديالها. وفي الحمله الثالثه ديالها منين كتكمل 4 ديال الناس وكيخدموا ليها بيان سور في هذيك الحمله الثالثه ديالها، وكيكملوا مجموع طلبيات ديال 4000 درهم هي وياهم، فكتاخذ بيان سور لا ناب ديال الطبله برودي دو تري بون كاليتي، زوينه بزاف بزاف بزاف. تمنيتها لكم كاملين، الي دو تري هوت كاليتي، زوينه برودي بيان سور. ما عنديش ما طلعتهاش عندي في الطوموبيل، دونك نهار الجمعه ان شاء الله في لا بروشين فورماسيون نوريها لكم افيك تري تري غون بليزير هي و لي بلاطو. داكوغ. الوغ دابا نشوفوا لي كونديسيون. دونك لي كونديسيون اشنا هما؟ دونك اول حاجه فانا بيان سور الا بغيت ندير المستوى الاول ونقبض ايضا لا كوميسيون، لان دابا كندوزو نهضروا على لا كوميسيون. دونك هما دو لي كادو داكشي، مي فاش كندير شيف دو جروب فانا باغيه نتخلص، دونك باغيه نبدا نقبض واحد الخلصه. وحنا لان بيان سور لي كادو شي حاجه اللي هي زوينه وداكشي، ولكن يعني المراد وباش نطور راسي وباش نحقق الاحلام ديالي وباش نكبر، فانا خصني نتخلص الفلوس. دونك باغا نقبط اون كوميسيون، باغا نقبط واحد الماندا اللي غادي تبدا تدوز ليا في الحساب ديالي باش نقدر ندير بها اللي بغيت، نشري بها اللي بغيت، نحقق بها الاحلام ديالي كاملين. دونك هنا كنبداو نهضروا على اون كوميسيون اللي كدوز لينا في لو كونط بانكير ديالنا. باش نقدروا نقبطوا هذيك لا كوميسيون فهناك شروط. دونك هي دي كونديسيون اللي هما كنسميوهم بيان سور معايير التاهيل. الوغ معايير التاهيل حنا غادي نهضروا على المستوى الاول واللي هو مستوى المنسقه. مستوى المنسقه باش نحققوا وباش نوصل لو تيتر ديالي الاولاني ونقبض لا كوميسيون ديالي الاولانيه، ف اول حاجه خاصني من الطلبيه الشخصيه ديالي ما تقلش على 1050 درهم ولا كما كنقولوا 21000 ريال ولا 105,000 فرنك. بالنسبه لعدد العضوات الفعالات للجيل ديالي ولا الجيل الاول ديالي من العدد من العضوات الفعالات، فما خصوش يقل على 4 ديال العضوات الفعالات في الجيل الاول ديالي. مجموع طلبيات الفريق بيان سور باش نكمل لو تيتر الاولاني ديالي ما خصوش يهبط على 5000 درهم ولا 100,000 ريال ولا 500,000 فرنك. داكوغ، 500,000 فرنك. واش هادشي واضح لكم كاملين؟ الله يخليكم، اللي عندكم شي اسئله طرحوهم عليا.
الا كاينين اسئله مرحبا. شوفوا لي كومونتير اللي كتصيفطوا لي اون بريفي راه ما نقدرش نقراهم دابا حتى نسالي، وعاد نشوف لي كومونتير ديالكم. اللي عندها شي كومونتير بغاتني نجاوب عليه في لو لايف دابا تكتبوا لي هنايا في لو كومونتير ديال لو لايف، هما اللي كيبانوا لي دابا. وهذوك لي كومونتير اللي كاينين في اللي كتصيفطوا لي اون بريفي ما نقدرش نشوفهم دابا حتى نسالي لو لايف. داكوغ، دونك اللي عندها شي حاجه بغاتني نجاوب عليها دابا تو سويت تكتبها لي في لي كومونتير ديال لو لايف باش نجاوب عليها. الوغ كتقدري تربحي اكثر من 4000 درهم ولا حتى ل 4000 درهم ديال الارباح في الاشهر السته الاولى ديالك، الا كنتي بيان سور غادا متبعه تطور ومتبعه لي تيتر ديالك الاولانيين ولي بونوس ديالك الاولانيين، فتقدري تقبطي مع افون حتى ل 4000 درهم ديال الارباح. وخلال 5 سنوات فالخطه ديال الارباح الا تبعتيها ولا الخطه ديال بيان سور التطوير فتقدري توصلي تربحي حتى ل 15000 درهم ديال لا كوميسيون من هنا بيان سور حتى ل 5 سنوات، فتقدري تفيكسي الماندا ديالك حتى ل 15000 درهم وشي حاجه اللي هي كبيره. وتبارك الله معنا ناس هنا اللي شراو لا فواتور ديالهم، دونك شراو لا فواتور، شراو الدار، قراو تبارك الله وليداتهم من افون من فلوس افون. ان شاء الله غادي يكونوا دي تيموانياج ديال الناس اللي كنا كنديروا دي تيموانياج شحال هادي، وكاينين حتى في لي لايف تقدروا ترجعوا لي لايف الاولى وغادي تلقاو تبارك الله الناس اللي قراو وليداتهم من افون، شراو الطوموبيل، شراو الدار. ان شاء الله كنتمناها لاي سيده حاضره معنا في هذا اللايف هذا وبيان سور باغا طور راسها وباغا تحقق الاحلام ديالها، حنا راه الاشاره. وبيان سور باش كتكون عندك قياده متقدمه ناجحه فخصكي بيان سور تعملي تخدمي على راسك وتدعمي الفريق ديالك، تدعمي كاع الناس اللي تلاقيتي معاهم واللي سجلتيهم في الفريق ديالك. كيفاش غادي ندعمهم سمحوا لي باجتماعات، بتدريبات متواصله، بالتحفيزات. خصني نوصل لهم تحفيزات افون كدير لكم تحفيزات ماشي غير هكاك باش تبارطاجيوهم مع الناس ديالكم كاملين. افون كتقوم باجتماعات، كنقوموا بدي فورماسيون، كنقوموا بدي لايف، راه هادو كله واحد لينيرجي واحد الطاقه كبيره اللي نتوما خصكم تعرفوا كيفاش تستعملوها وكيفاش بيان سور تكاسكاديوها في الفروق ديالكم وتاخذوها بطريقه ايجابيه وبطريقه اللي غادي تنفعكم نتوما وتنفعكم في التطوير ديالكم نتوما والتطوير ديال الفروق ديالكم. بيان سور هناك ايضا في عرض تحفيز رؤساء المجموعه هناك ايضا الخميسه، وبالنسبه في هذه المرحله هذه الخميسه كتولي يودو يوغاتي، يعني انا غنخدم على الخميسه غنقبط الخميسه. كيفاش غادي نخدم على الخميسه ونقبط الخميسه؟ لان بالنسبه للناس اللي غادي يتقداو في الكتالوج فهناك 100 خميسه هي اللي كاينه وغادي يكونوا متوزعين في المغرب كامل. باغ كونطخ بالنسبه لقائده المجموعه اي قائده مجموعه حققت الشروط المطلوبه منها ووصلت لعدد النقاط المطلوب منها، 15 نقطه عندها خميسه صغيره، 20 نقطه عندها خميسه موين، و25 نقطه عندها خميسه كبيره وزوينه وبالصحه والراحه. فما عليك الا تحقي الشروط. ما هي الشروط؟ فالشروط هي انك تفعلي الفريق الحالي ديالك، تفعلي على الاقل 65% من الفريق الحالي ديالك كتربحي عليها نقطه، 70% كتربحي عليها 2 نقاط، 75% كتربحي عليها 3 نقاط، 80% كتربحي عليها 4 نقاط. يعني انا عندي فريق مكون من 10 ديال الناس، الا فعلت منه 8 ديال الناس فهنا كنفعل 80% من الفريق، وهنا عندي 4 ديال النقيطات على تفعيل الفريق الحالي ديالي. عندي ايضا عضوات اللي ما كانوش خدموا ليا اكثر من 6 ديال الحملات، وان شاء الله في هذه الحمله هذه غادي نعطيهم الكتالوج وغادي نحمسهم باش يدفعوا ليا لا كوموند ويقدروا حتى هما يربحوا الخميسه. دونك عندي واحد لا شانس اللي هي كبيره واللي غادي تشجعهم باش حتى هما ينوضوا يخدموا
ويربحوا الهدايا ديالهم الرائعه اللي كاينه في هذه الحمله. وهنا الى رديت عضوه درت ليها اعاده تفعيل من العضوات اللي كانوا معايا شحال هذه ورديتهم دابا، فغادي نربح عليها نقيطه. الا رديت جوج ديال العضوات غادي نربح عليهم 3 النقيطات، وهذوك النقيطات كيبداو يدوبلوا على حساب الاعضاء العدد العضوات اللي غادي ترجعيهم للفريق ديالك. الى ايضا يعني ليطاب الثالثه ولا لا كونديسيون الثالثه هي انني ندير دي ريكروتمون جداد. فاذا درت ان ريكروتمون جديد يعني سجلت عضوه جديده بيان سور في افون بطلبيه لا تقل على 700 درهم، فكربح عليها جوج ديال النقيطات. الا سجلت جوج ديال العضوات جداد وكل وحده حطات لي 700 درهم، فغادي نربح عليها 4 ديال النقيطات. عضوه جوج نقيطات و عضوه نقيطه وجوج العضوات 4 نقيطات. دونك عضوه نقطه، عضوه جديده ان نوفو ريكروتمون نقطه، وجوج ديال لي ريكروتمون 4 ديال النقاط. داكوغ هادشي واضح؟ شكون اللي عندها مازال اسئله اخرى؟ على الاقل رجيه الله، على الاقل خصهم يكونوا عندك 4 ديال العضوات فعالات بمجموع طلبيات الفريق لا يقل على 5000 درهم. بيان سور لا شيف دو جروب اللي هي انت توضعي طلبيه شخصيه لا تقل على 1050 درهم، 21000 ريال او لا 105000 فرانك. سلام فاطمه، مرحبا، شحال هادي ما دخلتي معنا في اللايف، مرحبا بيك. هذا نهار كبير لاله فاطمه. تبارك الله مازالين الناس كيدخلوا معنا، مرحبا بكم مرحبا بكم. غير هو اللايف راه قرب للنهايه ديالو، اللي عندها شي اسئله توضعهم. اللي عندها شي اسئله توضعهم لينا الله يخليكم، حيت قربنا على النهايه ديال اللايف. بقى لينا غير لو بروغرام ديال السي دي دي والسي دي سي غادي نشرحوه حتى هو. الوغ فالبروغرام السنوي اللي بيان سور البرنامج السنوي ديال افون فهو بيان سور كيمتد على طول العام كامل، وفيه هدايا جد رائعه. فهاد العام ان شاء الله كاينه المضمه ديال الذهب، المضمه ديال الذهب اللي كنتمناها لكل وحده فيكم، وهذه ماشي شي حاجه اللي هي صعيبه بطبيعه الحال. فانتي ما عليك غير تلهمي الناس وتشرحي للناس، وبيان سور بيان سور توريهم الربح وفرص الربح اللي كاينين في افون. بالنسبه لقاعده المجموعه فما عليها الا تسجل عضوات على الاقل 4 العضوات في كل حمله بيان سور. و بالنسبه لي كلوب دي زيليت ولا الناس اللي كيتبارك الله كيبيعوا وكيشريوا في افون، فما عليهم الا يقوموا بمبيعات بيان سور كبيره في كل حمله باش غادي يتكلاصاو في لو بروغرام. وبيان سور غادي يكونوا هدايا بيان سور كاينين هدايا من ذهب، فهي سنه من ذهب وسنه رائعه. وكنتمنى بيان سور الربح لكل واحد فيكم هنا. فما عليكم بيان سور لي شيف دو جروب الا تركروتيو وتكونفيرميو باش ان شاء الله تربحوا بزاف ديال النقاطات. انا غادي نقول لكم شحال د النقط على لي ريكروتمون ديال هاد لا كامبان. الو خليكم معايا غير دقيقه. انا غادي نبارطاجي معكم دو توت فاصون هاد المسائل هادو كاملين في لو ليان في لي كومونتير. غادي نبارطاجي معكم اول حاجه لو كادو ديال لي شيف دو جروب ديال برنامج الترحيب ديال لي شيف دو جروب. غادي نبارطاجي معكم الطابلو ديال لي كوميسيون ديال لي شيف دو جروب. غادي نبارطاجي معكم النقاط ديال البرنامج السنوي دونك اللي فيه بيان سور عرفتش اش ما دارتش اللي فيه المضمه ديال الذهب
فعدد النقاط ديال الحمله سعود، ف10 ديال النقاط على لي ريكروتمون و15 نقطه على لي كونفيرماسيون. كنتمنى لكم حظ موفق للجميع، لان تبارك الله النقاط طالعين في هذه الحمله هذه. هادشي كله باش نشجعكم ان شاء الله تربحوا هاد الهدايا الرائعه. دونك هناك قلادات من ذهب، هناك بيان سور دي براسلي اون اور، كاينين دي بوكل دوري اون اور، كاينين دي كادو سوبر واعرين واعرين واعرين. وعاد بيان سور كاينين الناس اللي كيربحوا في 6 شهور الاولانيه، ولا كما كنقولوا 7 شهور الاولانيه، ولا القسم الاول من السنه. وهناك ناس اللي كيخدموا ايضا على القسم الثاني من السنه، وهناك ناس اللي كيخدموا على السنه كامله، هما اللي غيربحوا ان شاء الله المنظمات ديال الذهب. الله يخليكم. انا وصلت للنهايه ديال الشرح ديالي. ما سخيتش بكم. كنفرح بزاف ملي كيكون عندي لو لايف، لان غنتلاقى مع الناس ديالي ديال افون. سا في انورميمون بليزير. غادي نجاوب على لي كيسيون ديالكم كاملين. اللي عندها اي سؤال اي استفسار مرحبا والف مرحبا. بيان سور حنا على تواصل وعلى لقاء في كل اسبوع. اللي عندها اي سؤال ولا اي حاجه بغات تسول عليها ولا ما عرفاتهاش ولا هذا، فاش تدخل ديرها في لي كومونتير. اللي بيان سور ما جاوبتهاش في لي كومونتير ولا شي حاجه تقدر تدخل عندي اون بريفي افيك تري تري كون بليزير. كنقول لكم حظ موفق للجميع. ما تنساوش اللي باقي ما دفعش لا كوموند ديالها دفعها في الاسبوع، في هذا الاسبوع هذا، باش ما تضيعش داك الخمسه د النقيطات. فالاسبوع غادي ينتهي ان شاء الله نهار الاثنين في الليل، باش غادي يبدا الاسبوع الثالث نهار الثلاث في الصباح. حد موفق للجميع والى اللقاء. تهلاو في راسكم بزاف. السلام عليكم.